مرحبا فيكم، أنا سناء جوابري الحنان ميلر. بدنا نحكي عن موضوع الصوم في الديانة اليهودية والديانة الإسلامية. الصوم إحنا في عنا صوم رمضان الحنان أنت بتعرف، اللي هو صوم شهر كامل، اللي هو تقريبا 16 ساعة كان آخر مرة. أنا بعرف إنه كمان أنتم في عندكم صوم بس بيختلف نوعا ما عن الصوم اللي عنا. مزبوط. إحنا ما عنا صوم شهر كامل، عنا 6 أيام صوم في السنة. في التقويم العبري في يومين كبار و4 أيام صغار يعني أو أخف. الكبار هم عيد الغفران أو يوم الغفران، يوم كيبور، اللي هو أهم أو أقدس يوم في التقويم العبري، في اليوم العاشر من شهر الأول من شهر تشري، كمان أسبوعين بدنا نحتفل فيه. وفي عنا يوم التاسع من شهر آب، تشعى بآب، آب في التقويم العبري آب، وهو لذكرى خراب الهيكل. بعدين في عنا 4 أيام كمان يتعلق خراب الهيكل أو تدمير الهيكل، بس مش الكل بيصومهم اليوم، لأنه اليوم عندنا دولة والناس بفكروا إنه ما في داعي يعني يصوموا نفس أيام صوم. بس اليومين الأولين هدول، عيد الغفران والتاسع من آب، هم 25 ساعة، يعني من غروب الشمس إلى غروب الشمس أو إلى طلوع النجوم، ف25 ساعة تقريبا بدون أكل بدون شرب. ما بنلبس جلد، يعني أخذية من جلد. ممارسة الجنس حرام أيضا. وهذا يوم صعب، يعني 25 ساعة من الصوم هذا صعب. بس عيد الغفران بنقضيه عادة في الكنيس، فبيكون أسهل يعني عشان التكييف الهواء وهيك ما بيكون قاسي لهالدرجة. كيف بتفكري يعني انتو رمضان كيف الجو بيختلف يعني عن باقي الأيام السنة؟ رمضان هو صعب كتير، هي عبادة من العبادات الصعبة، والله عز وجل بيقول إنه الصوم لإله هو يجزي به، إلا الصوم كل عمل ابن آدم إله هيك، يعني بالتقريب بدي أحكيها، إلا الصوم لي وأنا أجزي به. هي واحد من الأحاديث المقدسية القدسية. فهو واحد من العبادات اللي كثير بتتحدى النفس. أنا شخصياً مش كثير بحب هاي العبادة، هي كثير صعبة بالنسبة لي وبتدخلني لمحل فيه توتر، اللي لما تكون أنت جائع في فترة طويلة، أنا شخصياً بدخلني على توتر فبحبوش. هو بستمر 30 يوم زي ما أنت بتعرف، من الصبح من الفجر لحد غروب الشمس. صعب خاصة في الصيف مثل هذه صعب جدا بالصيف، صعب كمان بالشتاء. صعب انه انت كمان تكون في محل، مثلا احنا هون لما يكون اغلب الجو صائم بيكون اشي، لما تكون انت موجود لحالك في محل اللي انت لحالك صايم بيكون الاشي شوي اصعب. الناس اللي في شغلك يعني مهتمين فيكي، يعني بفكروا فيكي؟ قسم بعرفش، فعشان هيك احنا كمان انا كل اول سنه يعني كل سنه بنوزع فلاير شو هي رمضان، يعني مطويات شو هو رمضان، كيف بصومون، قديش الوقت، او ببعث ايميلات لكل اعضاء السجل المنهلي، سجل الطاقم الاداري والتعليم كل على اساس يعرفوا انه موضوع موجود. طلابنا باخذوا كمان ملائمات، مثلا بروحوا ابكر شوي، اذا في امتحانات بياخروها او باخذوا موعد كمان موعد اضافي للامتحانات. مش سهل الصيام. انت بتحسي انه الصوم بقربك لله عز وجل؟ انا شخصيا لا. اغلب الناس اللي متدينين بيقول لك انا شخصيا بحسه نوع من العقاب، اكثر من انه بقوي صلتي بالله عز وجل. يمكن نفهم الموضوع غلط. بس شخصيا مش كثير بحبه. عندنا مكتوب التوراة انه الصوم بيكون عذاب، يعني بيكون مش عقاب بس بيكون إشي قاسي صعب للإنسان، للنفس، لأنه عشان يتضامن مع موضوع اليوم اللي هو خراب الهيكل أو مأساة ثانية حدثت في التاريخ. بخلاف عيد الغفران أو يوم كيبور اللي هو يوم مقدس، لازم تركز على الصلاة يعني وعلى نفسك وعلى نفسيتك، ومش على الأكل والشغلات التافهة يعني. بس أنا بالنسبة لي كمان صعب جدا يعني أتحمل 25 ساعة من الصوم. أكيد. إحنا عندنا المنطق في الصوم مش إنه حدث مأساوي كان في تاريخنا الإسلامي، هو عبادة اللي إحنا مفروض إن إحنا نأديها. في كثير ناس اللي بتحاول تشرح الإشي إنه بالتضامن وتكافل مع الناس الفقراء، نحس فيهم. في ناس تحكي يعني في اختلاف فيه،
في سبب ليه احنا بنصوم، والاغلب بيحكي انه هي فريضه ولازم نأديها يعني، فاحنا بنأديها. بس الاغلبيه عندكم في الاسلام حتى المش ملتزم تماما يعني كثير يصوموا، لا؟ مزبوط. اللي من العبادات اللي المهمه بصوموش يعني. اللي بصوموش اللي اقليه، هو إشي اللي هو كمان في عليه كتير ضغط اجتماعي انه احنا كلنا صايمين، كيف انت مش صايم يعني. الاغلب بصوم، قليل جدا اللي بصوموش. حتى اللي بتلاقي يعني بنات اللي هن بالمره شكلهن الخارجي مش متدين، بس مع ذلك بصوموا بحافظوا على الصيام. عندنا في اختلاف، الأغلب بيصوم في عيد الغفران في يوم كيبور، ولكن المش متدينين بيتركوا مرات الأيام الأخف. فحكينا كتير عن الصوم، حكينا عن الأكل قبل. شكرا كتير ثنا لهالموضوع، وشكرا لكم أعزائي المشاهدين، وإن شاء الله نشوفكم قريبا في الحلقة القادمة من جارك القريب.